السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ ام منصف. وصفه تاع اليوم هي شوربة فريك. هنايا كنت قطعت حبه بصل ودرتها في ال hachoir تاعي نطحنها bien، وكنت درت 3 مغارف تاع زيت في القدرة تاعي، كنت خليتها حمات مليح مليح مليح، ودرت هذاك الزيت. ديروا 3 مغارف، ما تكتروش بزاف. وديروا كان عندي انايا صدر تاع دجاج كنت غسلته وخليته درته complet، ما قطعتهش حتى من بعد نقطعه. ونروح للمرحلة تاع البصل نطحنه bien، ونروح نزيده يتقلى مع داك الصدر تاع الدجاج، ونقص عليه ونخليه يتقلى، ومن بعد نكملوا المقادير اللي راهم عندي كيفاش نديروا لهم. هنايا السر في البصل وهذيك الطوماطيس وهذاك كاع نخلوهم يتقلاو مليح مليح، لا خاطر باش تجينا بنينه. هنايا ديت هذه ربع تاع حبه تاع كابويا، ما كتروش بزاف، وهنا نص جوا تاع حار، الا ما تبغوش الحار تاني هذا اختياركم. هنا درت حبه تاع طوماطيس قطعتها، ونطحن كل شيء مع بعض، نميكسيهم bien حتى يولونا كيما la sauce. ما نخلوهمش ما نخلوهم زعما يبانو باش ما يجوناش في la soupe هكا باينين هذاك البصل وهذاك. هنايا كنت راني نطحن في هذاك البصل وهذيك الطوماطيس وهذاك، كنت البصل درته، شوفوا كيفاش راني نطحن فيه حتى يولي كيما une sauce. من نطحناه نروح نديره تاني في القدرة تاعي ونخليه يتقلى لمدة نصف ساعة بالحساب. انا كنت حسبت، الا شفتوا القدرة تاعكم راح تنشف بزاف زيدوا واحد الكاس تاع ماء تاني، وزيدوا كملوا هذيك التقليه وهذيك البصال وهذاك الدجاج تاعكم كاع، خلوهم يتجمروا مليح. شوفوا انا كيفاش راني مخليتهم يتجمروا، ما تقلقتش عليهم كامل كامل. دوكا هنايا نروح ندير les épices تاوعي ونخليهم يتقلى كلش مع بعض. هنا درت مغرف تاع طوماطيس مصبره، وهنا درت شوية تاع الكركم باش يقلع هذيك la couleur، وهنايا درت فلفل حلو، ودرت مغرف تاع حرور ولا فلفل اسود، ودرت تاني مغرف تاع قزبر مطحون، وحده جامبو، مكعب جامبو تاع بقري ولا دجاج ولا اللي درتوه. وهنا كنت درت ربطه تاع قزبر غسلتها ونقيتها ودرتها هنا. شوفوا خليت هذاك الدجاج وهذيك البصال وهذيك الطوماطيس كامل يتجمروا، ومن بعدها نروح نمرق. كي كملت النصف الساعة تاعي رحت هنايا مرقت وخليت هذاك الدجاج طاب. كي طاب الدجاج رحنا قعدت نحسب في كل فرد من العائلة نديري له مغرف تاع شوربة تشيشه تاع الفريك. هنا انا درت 6 تاع مغارف، والمغرف التالية درتها تاع تشيشه تاع مرمز، وخليتهم يطيبوا حتى نشوفوا هذاك ال bouillon تاعنا عقاد ولا خاطر نطفوا عليها. شوفوا هنا كيفاش جات دايرة. رحت قطعت هذاك الدجاج وزدته فيها وزدتها شوية تاع قزبر. بصحتكم جربوها.